السلام عليكم، رمضان كريم. كي دايرين؟ قضى عليكم رمضان؟ دايرين مع الصيام؟ ساهل، النهار كيدوز كيجري الصراحه. كنشكركم بزاف بزاف على الكلام الطيب والتعاليق ديالكم الزوينه. الله يجازيكم بخير، الله يفرحكم يا ربي بصحيحتكم. الاخت اللي قالت لي: يا ناديه، ديري النشاره مزيانه، كتوقف الدم اللي كيدوز من الانف. انايا محيده داك الشيء، اي حاجة ديال الدقيق وديال ال maïs، حيت النشاره من ال maïs، دقيق ال maïs، محيداهم، ما كندخلهمش نهائيا للذات ديالي. فالنشا، والنشا قال لك هو بعدا خطير كاع، هو اللي اكثرية خطير، لان كيكون معدل، طاحنينو، محيدين منه كل شيء. اش كيجي داك بيض؟ علاش كيجي ملي كتسرحي بحال هكا شي عجينه ولا شي حاجة ما كتلصقش؟ لان طاحنينو الطحنه ديال صافي، محيدين منه كاع داكشي الفوائد. المهم انا محيده داكشي، ما كندير داكشي اللي طبيعي بحال هكا حتى كيفوتني الحال وصافي، كنبقى نبرد بالماء بارد حتى كيفوت الحال. المهم ما عليناش، كما كتشوفوا غادي ندير ان شاء الله واحد الطاجين ديال الكرافس بالكبايله، كيجي بنين. وهذا الطاجين ديال الكرافس راه تيجي مع اللحم، تيجي مع الدجاج، كيجي زوين. خضروا بالكرافس الا كان موجود، بحال دابا انا موجود عندي وخفتو يخسر ليا، كنت ندير به الطاجين، نخضر به الكبايله، كيجي زوين بالنسبة للناس اللي كياكلوا اللحم. واخا اغلبية الاطباء تيقول لك في رمضان عا حيدوا اللحم باش تستافدوا من الصيام. المهم ها نتوما معايا، كما كتشوفوا الكرافس حيدت ليه كاع الوريقات، لان الوريقات كيكونوا مرين. غندير واحد شوية ديال البصله وغادي نستف الكرافس. فبعد ما درت الكرافس غادي ندير واحد شوية ديال المطيشه، قطعتها هكا صغيرة. ان شاء الله المرة الجاية مجمد الحوت، جمدته، جبتو من المجمد direct. المرة الجاية ان شاء الله نشارك معاكم كريمة ديال المعدنوس، كتجي بنينه وصحية. بحال هكا الا شويتي الحوت ديريها من الفوق، شويتي اللحم ديريها من الفوق، شويتي الدجاج ثاني كتجي معاه مزيانه، كياكلوها بزاف عندنا هنايا، صحية. ان شاء الله نشاركها معاكم ملي نجيب الحوت اللي كيتشوى. ما كاينش، كاينه كبايله موجودة، ولا احنا عندنا هنايا كبايله موجودة، ولا الانشوبه هي اللي موجودة عندنا صافي. وغادي ندير هاد 3 حبات ثومه معصورين وشوية د البصله. البصله والثومه، شوية د الملحة، السكنجبير، الكركم، التحميره صافي، وزيت الزيتون. الا كان القزبر ديروه، اللي بغى، اللي كتعجبو الحار يدير صافي. ونخلط مزيان حتى يتجانسوا ليا. صافي، وغنديرو فوق من الكرافس، ندير التتبيله اللي بقات من الفوق، وندير شوية ديال الماء قد كاس تقريبا صافي، ونخليها طيب على عافية مهيله. ها نتوما ها هو الطاجين، شوفوا تبارك الله، وكيجي بنين. اللي ما عمرهم ما جربوا كرافس في الطاجين هكا مع اللحم ولا مع الحوت، جربوا هاد الطريقة، راه كيجي زوين وصحي. وهنايا انا درت البنات شوية ديال القرعة معمره بالكفته، شوية تاع الكفتة درت لها التتبيله، الثومه، وراكم عارفين اللقامه وداك الشيء، وخوخت القرعة وعمرتها ودرت لها المطيش او la sauce. كما كتعرفوا ما كيبغيوش ياكلوا البصله، شديت البصله طحنتها هي ومطيشه، خويتها وخويت الزيت. هو القضية سيدنا موسى باش نسمها، عبدات تتغلي وحطيت القرعة. دابا راه واجدة عندي، كنتسناها عاد تنشف من الماء وغنطفي عليها، وبالصحه والراحة. المهم البنات هما جاو من المدرسة، غادي نخرج حيت عائشة حرقت لها واحد السروال. ها انتم ما حرقتو لها من هنا ومن هنا. بهداك الشوفو. قالت والو، بغات تلبس هاد السروال هذا، وكان شوية من هنايا بارد، يعني من الدي درت باش يسخن ساعة دغيا مع داك عافيه، داك ماشي thermosiphon، داك المسخن ديال الغاز، وتحرق ليه. لصقت لها ب des panites بهاد، قطعت واحد الطرف ديال المبره ولصقته بال colle سخونه. هادي بقات عاد تصبن وهي طير، طارت من هنايا. دابا غنخرج نشري ليهم سروال ونيت cadeau ديال عائشه، انها صامت البارح والبارح والبارح واليوم نص نهار. قولي لهم كي والله الا نص نهار، كتجي مع الجوج عاد كتغدى، ما كتشرب لا ماء. ياك عاش الماكلة اللي كنصيفطها معاها، كنقول لها الا جاك الجوع كولي، باش ما حيت راه باقا صغيره، يلاه عندها 10 سنين. كنقول لها الا جاك الجوع كولي، ما كتاكل ما تشرب. القرعة ديالها ديال الماء ما داتهاش معاها اليوم. علاش ما ديتيهاش معاها؟ Perché così, perché non ho sete. Parce que يلا قول لهم باش حسيتي ملي صمتي. Quando ho fatto حاولي تدوي معاهم بالعربيه، حاولي. ملي درت رمضان ما كيجينيش الجوع. ايوا قولي لهم داكشي اللي قلتي لي ملي كنتي صافي. يلا قولي بالطاليانيه، ها قول، غنبقاو هنايا نتفكر في الكلمات. E dopo ho incominciato a insegnare alla mia compagna come si iniziava un balletto, perché lei voleva saperlo. Dopo ho saltato, fatto motoria. والجوع ما جاكش؟ No. قالت لك نقزات، علمت صاحبتها واحد الطريقة ديال الرياضة وما حساتش بالجوع، جرات ما خلات ما دارت، لا جوع لا عطش، ولكن عاد كتجي للدار الحجر تاكلو، اللي تلقاها تاكلها. المهم بحال اليوم راه كلات تبارك الله في القرعه، عجباتها القرعة معمره. الطريقة اللي دابا نشاركها معاكم ان شاء الله لوليداتكم غتعجبهم. المهم هادشي اللي كاين. بزاف الاخوات قالوا لي ناديه، على حساب البنات عايشين معايا، ولا كما قالوا الاخوات وكيقولوا حتى الاخصائيين، على حساب قد ما عاشوا معانا الوليدات ديالنا المشاكل ديالنا، ماشي المشاكل المادية ولا داك، لا داكشي ما ندخل، ولكن بحال هكا في الصحة ديالنا ولا بحال بزاف د الحوايج، قد ما كتقوي لهم الشخصية ديالهم، وقد ما حتى لو وقعت شي حاجة في المستقبل ما يتصدموش، يعرفوا بلي الا وقعت شي حاجة راه بسبب داك المرض ولا بسبب داك الحالة الصحيه، ما يتصدموش. وهاد القضية حتى بالنسبة للوليدات اللي كيكونوا مربيين، يكون ملي يكون باقي صغير نقولوا ليه انا راني عا مربياك، ولكن راك اكثر من ولدي، راك عزيز عليا اكثر من ولدي، يعيش بهاد الكلمة حتى يكبر. ماشي خب انت ما انا ماماك، انا ماماك، وملي يكبر يتصدم بحاجة اخرى. لان كنعرف واحد الصديقة ديالي في ايام الدراسة كانت مربيه، كانوا مربيينها، وتا انا كنت لان بسكني بعيد، كنتلاقاو معاها في المدرسه. حتى واحد النهار جات تبكي، مالكي مالكي؟ كانت واحد الصديقة ديالي يعني intime. مالكي مالكي، ما مالكي، شنو كاين؟ اكتشفات باللي واحد الدريه في الدرب ديالهم تضاربات هي وياها، وهي تقول لها سيري بعدا قلبي على امك، هذيك راه ماشي امك، راه مربياك. الدريه تصدمات، قالت لي مابقاش باغا نهرب، قالت لي باغا نهرب. بقيت كنبرد فيها وداكشي، ولكن كون كانت من الطفولة ديالها عارفه بلا غتقول لها هذيك سعايه باش تجرحها، تقول لها انا عارفه، يعني تجيها عادية لانها غتكون عارفه. فالوليدات الصغار قد ما عاشوا معانا الهموم ديالنا والمشاكل ديالنا، قد ما كتكون عندهم شخصية قويه. والمهم ما نطولش عليكم، انا بالنسبة لي انا على حساب القرفه وسكنجبير وداكشي، انا كندير كلشي وما نكذبش عليكم. حتى من يقولوا لي انا ديال راسك قاصح، ولكن راه ما راه لانني في المرحلة الرابعه، ما قلتش لكم راه عندي في الكبد وعندي في العظام وعندي في الولاسس، هذه المرحلة الرابعة ولا الثالثه. المهم عندي في ثلاثه، في الكبد وفي العظام وفي الولاسس، هنا وهنا. يعني كيبانوا لي جوج طرقان يا. نتبع غذاء صحي واعشاب وحبوب وداكشي اللي كيهضروا عليه الاطباء الاخصائيين في التغذيه، باش نعاون راسي ونعاون الجسم ديالي يجدد الخلايا ويقاوم، يا نبقى في الطريق ديالي حتى داك الشرس اللي في الداخل ديالي يغلبني. هادشي اللي كاين. اما انا راه حتى من ديك الشيح كنغني داكشي، القرفه والقرنفل وداكشي اللي شاركت معاكم، واخا قلتوا لي راه مجهد نقصت من الكوزه نقصت منها شويه، ولكن كنديرها لان كيشكروها مزيان. كنشد هكا بصباعي هذه كما قلت لكم سميتها، كنحطها مع واحد الغليه صافي وكنطفي. ما كذبش عليكم كندير كلشي، والماكله الصحية والخبز ما كاينش، عندي جوج طرقان وربي يشوف من حالي وصافي. هادشي اللي كاين، هادشي كله كندير فيه على قبل راسي اول حاجة، وعلى قبل بناتي ثاني حاجة. هانتوما تشوفوا على عينيكم، انا دابا تقريبا 15 يوم وحنا بوحدنا، ودابا كابره نوضو نخرجوا نشري لهم داكشي اللي بغاو ونفرحهم كما فرحاتنا عايشه صامت، لان حنا هنايا في اوروبا واكثريه هنايا ما كاينينش العرب، ما كاينش معامن هكا يشاركوا معاهم التقاليد ديالنا وداكشي، ما كاينش صحابات عربيات هنايا، ما كاينش. عا معايا انا هكا كنعطيهم معلومات، كنشارك معاهم داكشي par internet، لان داكشي على قد الحال راه تنستافدوا شحال من حاجة من الانترنت الصراحة. نبغي يدك بادي يلا لبسي الجاكيطه نمشيو. فهاد الشيء اللي قد ما عرفوه في صغرهم قد ما يبقاو عاقلين عليه، اي حاجة عرفوها في الطفولة ديالهم كيبقاو عاقلين عليها حتى تولي عندها 50 عام، 60 عام، 80 عام، 100 عام، تكبر ان شاء الله طول العمر، تشوف ولاد ولادها احفاد احفادها، وتبقى تفكر ماما صومتني وانا باقا صغيرة. انا ما كاين مخاطر، انا ما قلت لها والو، انا ما قلت لك والو، انت بخاطرك، هادشي اللي كاين. المهم هانتوما معانا. وملي كنبغي نجي للمدينة كنحط الطوموبيل في الدخلة تاع المدينة وكنمشي على رجليا حتى كنوصل للمحلات وداكشي اللي بغيت. اما حتى ال supermarché وليت قليل فين كنمشي ليه، على هكا على حساب الدقيق ولا حساب السكر البنات داكشي. ما دائما انا كناخذ الخضرة من عند الناس ديال البوادي، ومن هنا انا نتحرك والبنات حتى هما يتحركوا، لان في المدرسة كيضلوا جالسين، في الدار ثاني جالسين تيلعبوا. واخا انا كتعجبني المشية ديال البحر، كيكون الجو نقي ماشي بحال المدينة، ولكن ماشي مشكل ان شاء الله على نلقاو داكشي اللي بغات عائشة، ومن هنا نتحركوا شوية. ها نتوما كما كتشوفوا كنجي البنات ولا ليا انا كنطيح في حويجات زوينين. ها الانسان خاصو يكون ذواق شوية، يعرف يختار، والثمن مناسب. الحاجة اللي الا غلات بحال هكا تريكو تاع الصوف ولا قويميجه، الا غلات 30 اورو، 40 اورو. المهم حنا نشوفوا شنو كاين ونشاركوا معاكم ان شاء الله. ها انتم بحال دابا هاد القويميجه زوينة مع هاد التريكو خفيف. ها انتم هاد التريكو داير 16 اورو 99، والقميجه 19 اورو 99، كيقولوا 20 اورو، هذه 17 اورو. شوف زوين، ملوين زوين. ها انتم شوفوا هاد البيجامه الثوب ديالها سخون زوين. فكاين هاد اللون وكاين هاد اللون هذا الزرق، وكاين هاد ال gris ها هو، وكاين ال mauve بارد. تخيلوا شحال داير السويته باش نتاكد، دايرة 4 اورو 99 بالسروال، ولا 5 اورو بالسروال ديالها. حيت كاينين شي بلايص كيبيعوا لك الفوق بوحدو والسروال بوحدو. ها نتوما انا عجبني هاد التريكو هذا كما كتشوفوا بالجيب، taille standard ما فيهش les tailles، داير 10 اورو، 100 درهم مغربي، وثقيل سخون. حتى. حتى هو راه كان، عرفتوك شحال كان 6000 ريال، 32 99 اورو، نزلوه ل10 اورو. وعجبني حتى هذا حتى هو زوين، كيجي طويل بحال ال cape. هذا داير 4 اورو، نقولوا 5 اورو، 4 اورو 99، 5 اورو. كان كيدير 15 اورو، 14 99، نزلوه ل5 اورو. دايرين واحد التخفيضات وسخون، حتى ما لبستيش هذا العام تلبسيه العام الجاي، ولكن حنا دابا راه باقي عندنا البرد. زوين هذا، واش فيه la taille ولا؟ المهم هذا بعدا غناخدو، عجبني. كيعجبوني بحال هاد التريكوات المفتوحه. ها نتوما، وكاينين حتى هادو زوينين، كيجيو بالجيوبه طوال وسخونين. هادو راه كانوا كيديروا ب67.99 اورو، نزلوهم ل20 اورو. زعما راه عييت ما خفت لان الفيديو يجي طويل، ولكن راه كلشي دايرين فيه التخفيض، وحتى ال qualité تاع الثوب زوين، من غير ديك البيجامه الاولى اللي جاتني بحال النيلو. هذا شو الثوب ديالو، خيط زوين، داير 14 اورو، كان داير 50 اورو. عايشه عجبها هذا السروال، ها هو فيه السنسله من الجنب. واخا انا راه ما تعجبنيش هذا الشيء مع الصابون راه كيطير. انا نقول لك بغيتي عجبك هاد الموديل تلبسي فيه يومين وتحطيه. ها هو داير 19 اورو 99، نقولوا 20 اورو. المهم سيري قيسي، حنا نشوفوا شي حاجة اخرى. ها ها lei vuole quelli larghi. Di sotto. Di sotto. Come questi. Come questi, tipo questi. Allora, di questi mi sono rimasti questi qua, ma la misura grande no. Se no ce l'ho così. Bello questo. هاد اللوين زوين، السنيطات فيه. Di su. Là. Quindi questo. يلا سير، يلا خرج يا عايشة خرج. ها هو السروال. هزي التريكو، هزي التريكو نشوفو كيف. صافي شوية شوية. زوين عجبك؟ Sì, è bello. هي كيعجبوها الجيوبه ويعجبوها داكشي. دوري نشوف. Va bene، دوري. مزيان. صافي يلا سيري حيديه سيري. وحنا شرينا داكشي اللي محتاجين ليه. ملي ما كتخرجيش بزاف، الانسان اللي كيخرج بزاف هكا كيدور وداكشي كل مرة كيخطف حاجة، كيكون عنده باش يبدل. انا ما كنخرجش بزاف، هذا هو المشكل ديالي. خديت عاد داك ال tricot ال rose هو اللي خديته، بنات ال jean ومرة اخرى ان شاء الله. دار دوشات ريحانة، وغدا ان شاء الله دوش عايشه، لان الدار كما كتعرفوا كتعرق عندنا. كندير ليهم النوبة صافي وتعشاو، ودابا غادي ينعسوا. اخوات قالوا لي على حسب الخلعة ديري ليهم الرقية. كنطلق القران دائما، كنطلقو حداهم وكنقص ليه في الصوت ديالو وكنخليه حتى تينعسوا، كنبقى معاهم حتى كنحس بهم نعسوا، عاد كنمشي لبلاصتي. والنعاس انايا 9 خاصني نكون ناعسه، لان قالك من 9 حتى 2 تاع الصباح هذيك هي الوقيته اللي كيخدم فيها الجسم ديالنا وكيجدد لينا الخلايا يعني مزيانه في هذيك الوقيته. اما حتى 3 الصباح، 4 الصباح، 5 الصباح، هذاك راه على بغيتي تنعسي. انا كنوض مع 5 الصباح وكنحس براسي شبعانه نعس بحال ما عرفتش شنو، لانني نعست بكري. ملي ما كنعش بكري كنوض مريضه مدقدقه، عينيا منفوخين، حالتي صافي. هادشي اللي كاين. ومع ذلك جوية 1:30، 2 هكاك كتجي ريحانة عندي البيت، كنقول لها سيري بلاصتك، كتقول لي لا ماما نعس حداك، نقول لها يلا نعسي، نخليها على خاطرها، مرة هي مرة عايشه، ولكن الاغلبية ريحانة عايشه ما تجيش. والمهم هادشي اللي كاين. حنا هذه هي الغربة. الغربة كتبغي العوين، كتبغي اللي يتسخر ليك، كيبغي اللي يعاونك. بحال عم البنات قال لي نجيب لك بغيتي نتقدى ليك، بغيت نجيب لك داكشي اللي خاصك وداكشي اللي محتاجه لك، قلت لي ما تجيب لي حتى شي حاجة، ما بغيت حتى شي حاجة. انا داكشي ديال الماكلة ما عندي ما ندير به، داكشي ديال انا عارفه داكشي ديالو، ال confiture، الشكلاط، داكشي اصلا البنات ما بقاوش كياكلوها، ما تاكلش confiture والشوكولا والو. الخضرة وال dessert. Sai perché io vengo la mattina presto da te a dormire? Perché io mi sveglio e poi da me quando mi sveglio mi sento fredda. وكون عندك E lo so, guarda. قالت لي عرفتي علاش كنجي عندك في الليل نعس، نبغي نعس حداك، حيت ملي كنوض كيجيني البرد، وراه دايرة لها، راه عايشه راه عندها couvre واحد، هي راه دايرة لها ثلاثه جوج couvre-lit ات هما انت، ها انتوما اللي تقولوا لك كنكذب، ها couvre-lit، ها couvre-lit جوج عندي مبراده، وها المانطا ها هي، وعاد ليزار ديال سيرتي يا خطرتي. Ma c'ho freddo, non so perché. Poi la casa la mattina è congelata. قالت لك واخا بدات فيا البرد. وهذا الشيء اللي كاين، انا ما محتاجاش للتقضيه وداك الشيء، نمشي نتقدى اللي محتاجه ليه وناكل اللي قسم الله. انا كناكل عا شويه، ما محتاجاش انا اللي يتقدى ليا، انا محتاجه اللي يعاونني، يدي البنات للمدرسه، يجيبهم من المدرسه، بغيت شي دواء حيت وقفت على شي حاجه في الليل، بعض المرات كنحتاج الدواء في الليل، بعض المرات كنحتاج شحال من حاجة في الليل هكا مع جوايج 7 وداك الشيء كنسى. شحال من خطره نسيت الدواء، ما جبتوش، ما شريتوش، بحال ديال الفيتامينات داكشي، ما الدواء الاخر هذاك راه ماشي مشكل، كيبقى لي واحد المده، ديك الادوية اللي بحال الكورتيزون بحال داكشي. المهم ما عليناش، انا هادشي اللي محتاجه ليه. اما التقضيه الماكلة ديال الكرش انا مبقاش كتهمني، انا عا شوية هكا ديال الخضرة بارك عليا، وهادشي اللي كاين. والغربة هي هذه، كلشي صافي معوله على راسي. انا من زمان عولت على راسي، واخا كان معوله على راسي وربي معايا، هو اللي ربي وقف معانا وصافي. هادشي اللي كاين، الغربة هي هذه. الله يعطينا على الصحة والسلامه، وهادشي اللي كاين، والله يشافي الجميع، وفطوركم بالصحة وليلة سعيدة ونهاركم مبروك. السلام عليكم. هذا عشت التليفون، نبقى بركة معكم شوية وغادي نمشي نعس.